عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلب ميس نورة، عاملين ايه؟ طبعا احنا غبنا غيبة طويلة بسبب ان قناتنا اتقفلت، واللهم لك الحمد على كل شيء. لو استفدتوا من الفيديو ان شاء الله يا ريت ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا رمز الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وما تنسوش اللايك الحلوة لو استفدتوا عشان نوصل للمشتركين الحلوين اللي كانوا عندنا ونوصل لناس جديدة بإذن الله بدعمكم ليا إن شاء الله. وبسم الله الرحمن الرحيم نبدأ النهاردة The Sound of the Letter. طيب أنا بخاطب أنهي فئة بالظبط؟ أنا بخاطب فئة الأمهات اللي عايزة تأسس أطفالها صح، وبخاطب فئة الأطفال الحلوين اللي بيتفرجوا عليا، وبخاطب المسات اللي لسه هتبدأ جديد ومش عارفة تبدأ ازاي في تأسيس الأطفال. طيب يا ميس أنا شايف ان حضرتك كاتبة عربي. يا حبايبي العربي هنا موجه للمسات وموجه للأمهات عشان يعرفوا النطق الصحيح، وبعدين يعلموا لأطفالهم، أو الطفل بيتفرج عليا مرة وبعد كده بنمليه الديكتيشن بتاعه من غير عربي خالص، وخلاص هو الطفل بيبقى حفظ صوت الحرف. تمام، يلا بينا عشان مطولش عليكم نبدأ الفيديو بتاعنا على طول. احنا كنا خدنا اسماء الحروف. يا ميس هو الحرف ليه صوت؟ الحرف ليه صوت زينا بالظبط كده، كل صوت مختلف عن التاني. يلا بينا بقى نتعرف على الاصوات بسرعة. عندنا اول حرف كان عندنا ال A sound of A. وده ما يمنعش ان احنا نحط له كلمات واحنا بننطق عشان يعرف صوت الحرف مع الكلمة. like ant A ant B like book like ball. C like cat cat. D like dog like duck. E sound of E كأني مش سامعك انت بتكلمني وانا مش سامع انت بتقول ايه. F G like girl. H like ايه يا شطار؟ هات كوباية، برافو عليكم. I J K. ها ده اسمه ايه؟ L، برافو عليكم. L M excellent، شطورين. يلا نكمل. sound of N. sound of N. بنقول للطفل sound of N وبعد كده هو هيقول لنا sound of N. صوت ال N بيكون sound of O. sound of O. sound of O. برافو، اللي بيقول معايا ده انا بحبه جدا جدا جدا. sound of B. sound of B. sound of Q. sound of Q. sound of Q. يلا يا شطورين وقفوا الفيديو وانطقوا الحرف وبعدين ارجعوا شغلوا الفيديو تاني. sound of R. sound of R. sound of R. excellent. sound of S. sound of S. sound of T. sound of T. sound of T. sound of U. sound of U. sound of U. sound of V. كأني بسوق عربية. sound of W. W. sound of X. sound of Y. sound of Z.
وكده خلصنا sound of the letter. طيب ايه الخطوة اللي جاية؟ تابعوني عشان تشوفوا كل فيديوهاتنا وتبقوا شطورين جدا جدا جدا، ومفيش حد في شطارتكم. بس قبل ما تقفلوا الفيديو ما تنسوش تعملوا اللايك الحلوة وتشتركوا في القناة، يا احلى متابعين واحلى اطفال في الدنيا. باي باي.